अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अदद मा फी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व ला यतमन्नूनहु अबदन बिमा क़द्दमत अयदीहिम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन कुल इन्नल मौत الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين
العاليين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام الرسول سے پڑھیے اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين آمين اللهم آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم آمين إلهي آمين آمين لا إله إلا الله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم رب करीम जितनी जमात इस जगह ते हाजिर थी है इस तकरीब के अंदर शामिल थे तमाम दा तुर अमन अपनी बारगाह के अंदर कबूल मंजूर फरमा जितनी दोस्त अहबाब तशरीफ थे आए मुरीद आए अकीदतमंद दोस्त तमाम दी खैर फरमा सब दे माल विच जान विच ईमान विच मजीद बरकत अता फरमा ऐ रब करीम इस बाबरकत कलाम दा सवाब साहिब दरबार साहिब दे रूह मुकद्दस वास्ते मेरा मौला कबूल मंजूर फरमा मेरे हजरत जितनी आबा व अजदाद अजीज व अकारिब इस दारे फानी को रुखसत थी कि सदी मगफरत फरमा तमाम दे मज़ारात को मुनव्वर फरमा सब दे दरजात मजीद बुलंद व बाला फरमा दुआ फरमाओ हजरत किबला मोहम्मद जुबैर सिंह के घर अल्लाह ताला नरीना औलाद अता फरमावे अल्लाह ताला इन्हें को वाला दे सालिहा दी नेमत अता फरमावे ऐ रब करीम करम फरमा रहमत फरमा दे ऐ रब करीम जितनी बे औलाद तमाम को नेक नरीना औलाद अता फरमा दे जो लोग परेशान हैं तमाम दा परेशानियां दूर फरमा दे जो लोग बेरिज़्क़ हैं तमाम को रिज़्क़ बेबहा अता फरमा दे वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही तमाम हज़रात को मुबारकबाद उर्स मुबारक के इख्तिताम पे हज़रत साहब दुआ मंगते बिना आमीन AUM स्टूडियो मुल्तान